السلام عليكم حبيبات ديالي، مرحبا بكم في قناه ناديه. اليوم في هذا الفيديو غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي فعلا كنسميها وصفه سحريه، واحد الوصفه رائعه بالنسبه للناس اللي كيشتكيو من الهالات السوداء، او ما كنسميوهم في المغرب حنايا بالكحوليه تحت العينين. هذه الوصفه رائعه جدا وفعاله، لانني فعلا جربت وصفات اخرين وما لقيتش النتيجه اللي بغيت، ولكن مع هذه الوصفه هذه فعلا كتشوفي النتيجه، يعني دغيا ماشي غادي تشوفي النتيجه بطبيعه الحال من النهار الاول، ولكن مرات جوج المرات ثلاثه المرات كتبدا كتبان لك النتيجه ديال هذه الوصفه هذه، واللي هي فعلا سهله بزاف، يعني ما فيهاش شي حاجه اللي هي في المتناول تاع الجميع. وهاد الحاجه اللي غنستعملو كنلقاوها في كاع البيوت، كنستعملوها في الطبخ، في التزيين تاع الاطباق. غادي نحتاجو هنايا سمحوا لي، غادي نحتاجو هنايا المعدنوس. سمحوا لي كنغلط بين المعدنوس وبين القزبور. هذا المعدنوس هو اللي غادي نحتاجو. وعندنا هنايا الماء ديال الزهر، كنجيبوه من المغرب. بالنسبه للناس اللي عايشين في كندا راه كيتباع في المحلات الهنديه والمحلات العربيه. هو فقط اختياري، يعني ماشي ضروري انك ديريه. تقدري تعوضيه بشويه الماء، تقدري تعوضيه بالحامض الا ما كانش عندك في مشكل مع الحامض. انا الجلده ديالي حساسه والحامض كيدير لي واحد الرياكسيون كيحرقني في الجلده، الوغ ما كنستعملوش. الا بغيتي تستعملي الماء عادي او تستعملي الماورد الا عندك، حتى الماورد زوين بزاف للجلده. انا غادي نقطعوا المعدنوس مزيان، تقطعوه رقيق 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 وتخلطوه مع السائل اللي بغيتو، يا اما الماء يا اما الحامض يا اما ماورد، اولا غادي تطحنوه في المولينكس مع داك السائل. وانا كنفضل نطحنوه كنحصل على هذه النتيجه هذه بحال شي عجين. نوريكم هنايا يعني بحال شي عجينه هكذا صافي. فقط هادشي اللي كتحتاجيه، والمكون واجد لينا، الوصفه واجده. كتاخدي شويه ديال هذاك العجين اللي حصلنا عليه، كديريه تحت عينيك فوق الهالات السوداء، وكتخليه لمده 15 حتى ل 20 دقيقه. ومن بعد كتغسلي وجهك ودهنيه باي حاجه بغيتي. انا ملي كنغسل وجهي كنفضل انني ندير ليه غير زيت الكوك، كنلقى انها فعلا زوينه للوجه وما فيها حتى حاجه، يعني ما فيها لا مواد كيماويه لا حتى حاجه. وصافي هاد الوصفه هذه كديريها لمده يعني جوج المرات لثلاثه كل سيمانه، ونقول لك يعني النتيجه رائعه بزاف. يعني في خلال جوج الاسابيع ثلاثه الاسابيع غادي يبدا يبان لك الفرق. وحنا كنعرفوا ان القزبور غني جدا بالماده ديال الفيتامين سي، وفيتامين سي كما كنعرفوا مهم بزاف للبشره ديالنا. الوغ هذه هي الوصفه، ونتمنى انكم تجربوها لانها فعلا رائعه وما غاديش تندموا عليها. مكونات طبيعيه. واللي نسيت ما ذكرتش لكم في الاول هو انه الا كان عندكم معدنوس بيو ديروه، هو احسن. ما كانش عندكم البيو ديروه العادي، وغير رقدوه في شويه الماء وشويه الحامض، شويه الخل الابيض او خل الحامض او سوري او خل ديال التفاح. اما خل التفاح او الخل الابيض، رقدوه في الماء وخليوه شويه واحد 5 دقائق هكذا، ومن بعد اغسلوه مزيان لازاله دوك المواد الكيماويه اللي كتكون مرشوشه عليه. صافي. وهذه هي الوصفه ديالنا. وعندي واحد حاجه اخرى بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الشقيقه. هاد الوصفه هذه خطيره، يعني رائعه بالنسبه للشقيقه. انا جربتها، انا كان عندي مشكل ديال الشقيقه وجربتها. كتاخدي هاد العجين هكا او كيما قطعتوه وكتحطيه فوق الجبهه ديالك، وكتلوي عليه شي فولار وتخليه واحد المده ديال نص ساعه. ما تحتاجوش لا الدوليبخان لا الادفيل لا حتى حاجه، ما تحتاجوش الكينه ديال الراس بالمره. يعني الوصفه رائعه وفعاله. سمحوا لي بنيه كنفهم كنزل في الفيديو باش نسالي دغيا لانها بدات كتبدا تبكي ليا. الوغ صافي هادشي اللي غادي تحتاجوا. الوصفه رائعه زينه بزاف، ما غاديش تندموا عليها. كنتمنى انكم تجربوها وما غاديش تندموا عليها. ولا عجبكم هذا الفيديو ديروا له لايك، وما تنساوش الضغط على زر سبسكرايب لتحت.
حتى لهنايا ما غاديش نطول عليكم في هذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون كما وعدتكم من قبل على الهجره الى كندا، طرق الهجره الى كندا، الحياه كي دايره في كندا، فرص العمل واش متوفرين ولا لا، الجو وما غير ذلك. ان شاء الله حتى نشوفكم في الفيديو الجاي، تهلاو في راسكم والى اللقاء.